هنا كل ما هو عسل وزيت امل وعندهم وزيت الارقان. هذا هو عمكم يشرحوا فيه. شهرين ولا 3 شهور. بسم الله، نجربوا نذوقوا منه. ماشي مشكل، الله يسخر، ماشي مشكل، ماشي مشكل الحاجين، ما الحال ماشي مشكل. الناس نيدا الحاجة ماشي مشكل. سمير بارك الله فيك، امين، الله يجازيكم بخير. يعطيكم صافي ربي النت، ماشي مشكل ربي، ماشي مشكل، صافي، اللهم يسر الناس. امين امين الحاج، الله يرحم والديك، ما يرجع بك. صافي عبد هنا الحاج، لا تخلص في المسائل انا الحاج، صافي. ماشي مشكل الحاج، ماشي مشكل. هذا شنو هذا؟ زيت اركان. زيت اركان هذا؟ كيديروا هذا اللي تاع وهذا زيت الاركان. هي 100. سمحي لي الحاج، الله مع مشاعر معاك. عرفت. الله يرحم والديك، حسب لك اسمع. باهي. خذينا شوي. هذا كيلو. بالكاوكاو هذا. كيلو. كاكاوية. هاي بسم الله، كيلو. كيلو هكاك. 35 درهم. 35 درهم. باهي. رخيص. ما باهي تسمى. اللوز اغلى. اللوز اغلى، اللوز داير كيلو ها هو 140 درهم. 140 درهم. كيلو اللوز. 130 كيبقى 130. 140 130. اللي على الخبز العربي. يبقوا يعملوه حار. تخضر فيها. لا ماشي على كثير، غير شوف شحال كيلو تبارك الله. يتبيع بالكيلو هكا؟ ها؟ يتبيع بالكيلو؟ ايه، شوف تبارك الله شحال ديال الناس كاين يبقى ماشي اما احسن هما شي بالك الخاص شي غادي ياكل شي غادي يبقى يشوف، ولكن الا تبارك الله ما كاين مشكل. كاين مشكل ما يخسرش. ما كافيش هذا؟ مو خفيف ما يوزنش. عطيني كيلو نديرو. قداش الكيلو هكاك؟ 25 درهم. 25 درهم كيلو. حاضر ولا ما تقربوش. Je vais prendre. أنا صورت.